الشباب، اليوم غادي نوريكم كيفاش غادي تصاوبوا هاد الديكور بواحد الثمن اللي رخيص بزاف بزاف بزاف، ويمكن لك تصاوبو غير في الدار. ودابا غادي نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. الشباب، اول حاجة بديت بها انا هي tracé ال cadre. كنت صاوبته في الورقه، مشيت طبعته عند المكتبه، بصح جا عيان. وهذه هي النتيجة النهائيه. باش نقطع هادشي ما جبتش مقص، زيزواره. ما كانش عندي المقص، قطعتو بزيزوار هكا باش يجي داكشي مقاد، زيزوار ومسطره. يعني بديتو هكا tracé تو كامل. المهم انت كان عندك مقص، انا ما كانش عندي مقص وكنت صافي ما في اللي يمشي يقلب على مقص ويشري مقص وكذا، فتندير زيزواره صافي قضيت بزيزواره اللي عنده باش يقضي حسن. من بعد ما قطعت كسميتو الكادر، ولصقتو فوق الكارطون. من بعد جبت الموس صافي قطعت داك الكادر، بديت كنقطع عليه، كندير عليه نسخ. درت 12 حبه، خصكم ديروا 12 حبه باش تجي نفس كيف اللي درت انا. الا كان عندك شي موس ماضي مزيانه، موس و tracé. هكا tracé نا بزاف ديال النسخ، 12 حبه كيف قلت لكم، tracé ت 12 حبه. الا كان عندكم شي موس ماضي غادي يصلح لكم صراحة. مقص ما كنظنش زعما مقص، موس خصك باش tracé على. المهم هكا صاوبنا 12 حبه. من بعد جبت هذا كسميتو كنقدر ندير السيليكون. المهم ما كانش عندي داك ال pistolet، شنو كنت كندير؟ كنسخنو كنشعل فيه بالبريكه وكنلصق. قطعتهم هكا باش درت فيهم 6 سنتيم باش يتناو. اش من غادي نسخن هاد اللعبة هي فين ما عنديش انا ال pistolet، كنسخن بالبريكه، كنسخن هادي كنلصق، كندوبها كنلصق مع الجناب ديال هنا في الجهة هادي كنلصق، ومرة كنحط هادي كنلصق عليها وكندورها وكنخرج بحال هاد الشكل هذا حتى نكملو 12 حبه. درنا 12 حبه، هادو هي النتيجة. دابا نحتاجو زيزوار، دابا غادي نحتاجو زيزوار الالومنيوم، وغادي نلصقو الالومنيوم في هاد الجهة هادي، غادي نلصقو ما بيناتهم. من بعد ما لصقنا هادشي دابا دورنا ال LED كامل. ها هو بعد ال LED كنت شريته مع علي اكسبريس، وشريته بشي 5 دراهم صراحة، 5 متر تقام عليا رخيص ب5 دراهم كنت شريته مع علي اكسبريس، وكنت حطيت الفيديو كيفاش ديروا تشريو. من بعد ما شعلت الضو دورت ال LED كامل والالومنيوم وشعلت الضو، هذه هي النتيجة ما قبل الاخيرة. فهمتي؟ دابا الالومنيوم كيعكس داك الضو ملي كتشعل داك ال LED، الالومنيوم كيعكس داك الضو اللي كيخلي داك الضو كيتوهج اكثر. هنا جبت اوراق عادية، الوراق العاديين ديال الوراق اللي في المكتبة، جبت اوراق و tracé ت الشكل وقطعتهم ولصقتهم من الفوق بحال هكا. وهذه هي النتيجة النهائية، وهذه هي النتيجة النهائية من بعد ما لصقتهم قديتهم. وبالليل ملي هما بالليل كيبان الضو مزيان، بالنهار كيف شفتو صورت بالنهار الضو ما كانش باين بزاف، بصح بالليل كيبان الضو واعر بزاف بزاف، كيعطي واحد الديكور ناضي. المهم الشباب راه الطريقة سهلة بزاف بزاف صراحة، الا ما بغيتش ديرها وصافي. وكاين بزاف ديال اللعيبات الا بغيتيني نصاوب لكم، ديال السحابة، ديال بزاف ديال الحوايج. الا بغيتي نقادوهم نوريكم كيفاش نقادوهم، راه كاين بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الديكورات اللي بغاني. نوريكم كيفاش قادو الديكورات راه نقادوهم، ماشي مشكل. عليكم بغيت امرو وانا راني معاكم. المهم الشباب عاونونا partage، like، comment. المهم اللي عنده شي تساؤل، شي حاجة بغينا نهضروا على شي حاجه، يحط لنا في commentaire ولا يصيفط لي message، راه كنرد على ميساجات كاملين في الانستغرام ديالي ولا في الفيسبوك. المهم كان معكم خوكم يوسف، تهلاو.